الحقيقة أنا أشعر بمشاعر العرفان والامتنان للقائمين على هذه الزاوية الميمونة المباركة، وعلى رأسها سيدي محمد عبد اللطيف بالقايد حفظه الله، الذي يشرف شخصيا على فعاليات هذا الملتقى الدولي الذي هو الآن في طبعته الخامسة عفوا. يعني وهو اختار لهذا الدورة الخامسة محورا هو في غاية الأهمية وغاية الحيوية، وهو محور العلم. وما أحوجنا إلى هذا الاشتغال بهذا المجال، لأننا نعيش حاليا وشبابنا وحتى كهولنا يعيشون نوع من الضبابية المعرفية والنقص في الإدراك والخلل في التحليل وفي الوعي الاجتماعي والديني وحتى الدنيوي. فيعني نود من أن نخرج من هذه الدورة المباركة بنتائج لابد أن تكون في مستوى الطموحات القائمين على هذا الملتقى الذي شد إليه مختصين وعلماء أتوا من بلدان مختلفة. وأنا سمعت يعني شهادات حية من قبل الضيوف الأجانب الذين يرون في هذا الملتقى يعني يمكن نعتبره من أعظم ملتقيات ومن أكبر الملتقيات يعني ظاهرا وباطنا، يعني في التنظيم والمحكم الذي نشهد به. فنحن يعني بصراحة استقبلنا استقبالا يعني احتفي بنا بشكل ملحوظ، وهذا يعني نشهد به. وفي مضمون المداخلات يعني في أشغال الفعاليات التي نحضرها إلى جانب تدخلنا، يعني احنا وجدنا صدى لرقي ثقافي ورقي علمي هو يدخل في صميم تطلعات بلادنا التي تصبو إلى استرجاع مكانتها الإقليمية كمنارة من منارات العلم والمعرفة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين هو الذي خلقكم من تراب هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا طيبا نستوجب به ما هو عائد منا لرضاه ونستمنح به ما يحبه منا مولانا ويرضاه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الباري ومجتباه وعلى آله وصحبه ومن والاه. من أرض هذا الوطن الطيب من الجمهورية الجزائرية نزل ضيفا على روضة الدروس المحمدية بالزاوية البلقائدية الهبرية فضيلة الأستاذ الدكتور زعيم خنشلاوي، دكتور دولة في الأنثروبولوجيا، مدير الأبحاث في علوم الإنسان والأديان، مختص في التصوف، باحث أكاديمي في الإنسان والأديان، ليلقي على مسامع حضراتكم درسا من الدروس المحمدية موضوعه نظام تقسيم العلوم لدى قدماء المسلمين ومنزلة المعرفة اللدنية بين العقل والنقل. فليتفضل شكر الله له. بسم الله وبالله ولله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد،
فإن العلوم اللدنية قدسها الله على اختلاف أنواعها وأصنافها وتباين أصولها وفروعها من أعظم المنح والمواهب وأجل العطايا والمطالب وأفضل الأعمال والكمالات وأشرف الذخائر والسعادات، وأهلها خواص الله وأولياؤه وأحباء الرب وأصفياؤه، والعناية الأزلية توجب تبجيلها، والنصوص الإلهية تقتضي تعظيمها، والأخبار النبوية تشير إلى توقير أربابها وتفخيم شأنهم، وتلويحات العارفين تومئ إلى تقريد أصحابها وعلو مكانهم. وبالجملة فإن قيام العالم وابتهاجات المخلوقات ليس إلا بالحكمة التي هي عبارة عن معرفة الحق ومعاينته، أعني بعلم اليقين أو عين اليقين، ولا سعد من سعد إلا بمعرفته، ولا شقي من شقي إلا بجهله. فالحكمة أم الفضائل وأفضل الوسائل، وقد جاء في الوحي الإلهي: ومن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وجاء: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إشارة إلى دعوة الخلق إلى الحق بأحد الطرق الثلاث. وقال: ولقد آتينا لقمان الحكمة، وقال: وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وجاء في الأثر: اعرف نفسك تعرف ربك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحكمة ضالة المؤمن يأخذها حيث وجدها. وقوله عليه الصلاة والسلام: لا تؤتوا الحكمة غير أهلها فتظلموها، ولا تمنعوها أهلها فتظلموهم. وقوله عليه الصلاة والسلام: العلماء ورثة الأنبياء، إعلانا عن خطورة شأنهم. وقوله: أعرفكم بنفسه أعرفكم بربه، ومن عرف نفسه فقد عرف ربه. وقال: رأس الحكمة معرفة الله. وقوله عليه الصلاة والسلام: تفكر ساعة أفضل عند الله من عبادة 70 سنة. والتفكر على ما عرفه القدماء ترتيب المقدمات على وجه مخصوص ليتوصل بها إلى إدراك المجهولات. وقوله عليه الصلاة والسلام: منهومان لا يشبعان، طالب علم وطالب دنيا.